السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وهي على المدرب الكفء، وهو إطار جزائري، يعني وين مدرب في تنزانيا، وين معاقبته وإقالة المدرب تنزانيا عادل عمروش بعد التصريحات ايش ما يدير خويا من تدريب المنتخب تنزانيا، يعني إقالة عادل عمروش من تدريب المنتخب تنزانيا. هاو ضربوه ب8 تاع les matchs، 8 مباريات. والله ما بغيتك. شو خلينا التصريح. كان اللي يدخل يهدر معايا، يعني كان اللي يدخل في les commentaires. انا نعرف الصوالح. حنا قبل نبداو، ماذا بكم عطونا les j'aime، commentaire، بارطاجونا les vidéos. ماذا بكم يعني باش نقلعوا واحد التبليغات، طلعوا لنا les likes فوق 5000. هذه هي، فوق 5000 في نطيحوا واحد التبليغات، les signals نقلعوه. انا كاين بزاف ناس اللي يدخلوها لي، بغوا يدخلونا في السياسه، وهو الاخرى دارت له هو. يا ودي واش تهدر؟ واحد هذا الصح شتا علاه هدر؟ كوما داز ذاك التصريح، كوما داز تصريح، جابوها على راسه، جابوها على راسه. شكون؟ راكم عارفين قنوات، راكم عارفين. انا ما بغيتوش كاع، والله ما بغيته، ونحترمه بزاف. هذا عادل عمروش انسان خدام، انسان خدام، يعني ومشي خوافه، مشي خواف، وما يروح يخدم. بصح شتاين العقوبة هذه 8 تاع les matchs، يعني راك تشوف حرق والتصريحات بزاف. خلينا كان يروح يقول لك او راح لعبها له فلان، لعبها له لقجع زغطو. لا، التصريحات تاع من جبد الاتحاد الافريقي، كيفاش يعني يتحكموا فيه. وحنا يعني كنا des fois نهضروا، نوصوا في هذا الاعلام تاعنا، يا ودي راكم تعايروا في les Africains وراكم تقولوا باللي راهم يدوا كيما الضربة تاع كيسموه زفزاف. نهار اللي خسر قال لك دراهم ورشاو وداروا رشوة وداروا. شكون هما الاعضاء الافارقه؟ شكون هما؟ يعني دروك انت كي تروح تتهموا بالرشوة وكلش، خاطر ان شاء الله راك تخسر، راك تخسر، normal تسكت ولا non تسكت، كاش الهضرة وخدم، شوف كيفاش دير. حنا عادل عمروش وين زلة لسان، يمكن تكون زلة لسان، وين يتكلم بغا ما بغيتكش كاع تصرح. انا والله ما بغيتك كاع، خاطر الاعلام تاعنا هما، هذا الاعلام هو اللي كان ضدك. شو القناة اللي درت معاها انت لو نهار اللي كنت في لامسيه كانوا ضدك، وزيد شفت قناة تاع الليل، قناة الليل هذوك زوج وين لعبوا يهضروا باسمك، اوه راه وين راه عادل عمروش ودار وفضح، عادل عمروش يفضح. حتى واحد الداد هذاك مسيلمة الكذاب، واحد الناس كذابين، عادل عمروش يقصف، عادل عمروش يكشف مؤامرات. هما شتي هذيك الهضرة تاعك داوها، داتها قناة النهار وداو هذاك الداند هذاك اللي ولاو يهضروا بها. شي كاش بوبا المنتخب الوطني باش يدافعوا عن المدرب، يقول لك اودي رانا قلنا لكم بلي مؤامرة. هذا كان انت هدرتها، ربما هدرتها، يعني بالك هدرتها بغيت تلعب على ال moral، على ال moral واستغلوها. هذه هي اخويا. وقررت اللجنة التأديبية بالاتحاد الإفريقي لكرة القدم إيقاف الجزائري عادل عمروش مدير الفني للمنتخب تنزانيا، ما دفع بالاتحاد التنزاني إلى إقالته. وأنا نقولها لكم ونعاود، أنا كي شفت رئيس الاتحاد تاع تنزانيا وقلت له يا سي عادل عمروش راك سخرت. دروك حنا نعرف باللي الفريق l'adversaire المنتخب، يعني اللي يستقبل locaux هو اللي يدير على الزوج ولا يدير على الخمسة ولا يدير على 8 تاع الليل. دروك هو كيهدر كيما هكا عادل عمروش بطريقة يعني متعمدة او غير متعمدة كيهدر. قلت له راك قزمت من رئيس الاتحاد الافريقي تاع تنزانيا، غادي ما يجيش معاك، وعرفتها بلي غادي ما يجيش معاه. من بعد رئيس تاع الاتحاد تاع تنزانيا دار بيان. قال لهم يتحمل المسؤولية تاعو. انا ما شكون اللي قال له هدر؟ انا ما قلتلوش هدر. والقناة اللي هدر فيها وين غبناه، وين قال له خاصة القناة اللي هدر فيها ماهيش تنزانيه، ماهيش تنزانيه. قال لهم قناه، يعني قال لهم ما نعرفهاش اللي هدر فيها. راك تشوف كيفاش. واعلن الاتحاد التنزاني تلقيه خطاب من الكاف يفيد بايقاف عمروش ثمان مباريات بجانب تغريمه 10,000 دولار. وقرر الاتحاد التنزاني إقالة عمروش من تدريب المنتخب المشارك حاليا في كأس أمم إفريقيا المقامة في الكوت ديفوار. وذكر البيان أن الاتحاد يعني المغربي تقدم بشكوى ضد عمروش بسبب تصريحات أن المغرب تؤثر على الكاف في ترتيب المواعيد المباريات. وأوضح الاتحاد التنزاني أن حمد يعني سيقود المنتخب، يعني من أن المدرب حمد يعني سيقود المنتخب فيما تبقى من البطولة كأس أمم إفريقيا، ويعينه يعني جمع مجند، يعني ويعاونه جمعة مجند. وقال عمروش في تصريحات للتلفزيونية في وقت سابق أن الاتحاد المغربي يدير ويقرر كل شيء في كرة القدم الإفريقية بما في ذلك الحكام. وأضاف في مباراة أخيرة بين تنزانيا والمغرب وين أجبرونا على اللعب في المساء، وكنا نريد اللعب في وقت مبكر ولكن تم رفض طلبنا. واش غادي نقول اخويا؟ انا نوصيك حاجه، سي عادل عمروش، حرز روحك كي تجي لهنا الجزائر يخدموا بك لهنا في القنوات، يزيدوا تزيد تصعب على روحك. انا نقول لك والله العظيم، انا لا عليك، حافظ السمعة تاعك. يعني انا نوصيك حذاري من القنوات هذو، هنا يخدموا بك والله العظيم. حرز روحك، غادي يخدموا بك هذو غادي يخدموا بك. هوكا المنتخب الوطني تاعنا يعني ما يديرش نتيجة ولا غادي يخدموا بك، يعني يجيبوك باش ياكدوا بلي كاين مؤامره. انت تكلمت على مباراة تلعبت في نوفو وما غادي يجيبوك باللي مباراة تاع، هذه نقولها لك، هذه باش يكون على بالك بابا. المهم هذه راهي راك تشوف كيفاش، على بزاف بزاف ما تمنيتها لكش، surtout نتايا والله ما تمنيتها لك كاع، والله ما تمنيتها لك اودي. والله ما تمنيتها لك اودي. ما كنتش نقارع باللي غادي normalement كون ما ندبلوكش على راسك هادو هنا، ما كنت نقارع عليك والله، ما كنت نقارع باللي غادي، والله ما تمنيتها لك اودي، ما تستاهلهاش، خاطر انت انسان خدام وجاري، يعني تروح بوركينا فاسو تروح منا تروح تخدم ما على بالك كاع، والله ما على بالك، وتاكل على روحك، تاكل على روحك. وكيما يقول لك وين نشهد لك وين ما تروح، يعني تدي معاك يعني تريو جزائري تدي معاك، staff جزائري تدي معاك. يعني وين كبرت انا واحد من الناس كبرت في عيني، نهار اللي شفتك سنيت عندك passeport تاع la Belgique وعندك passeport تاع الجزائر، سنيت بال passeport تاع الجزائر. والله الناس ولاو يعايروا فيك نهار اللي درت match nul لهنا. نشهدوا لك، انا واحد من الناس نشهد لك باللي نتايا اللي اهلت، انت اللي اهلت تنزانيا لكاس افريقيا، انت اللي اهلتهم. كانوا خارج الاطار، جيت انت ربحت في اوغندا ودرت match nul في النيجر وربحت النيجر، وجيت هنايا درت match nul وقلعت. نشهد لك هذه، والله نشهد لك عليها هذه، هذه من التالي كاع ما تستاهلهاش. ما كناش نقارعو بلي غادي تصالك كيما هكا، والله ما كنا نقارعو لك والله. معليش، المهم تعيا وتعاود كيما يقول لك، تعاود تولي ان شاء الله بربي، نعرفوك بلي انت مدرب كبير. العقوبة ما تستاهلهاش ان شاء الله بربي، هذه العقوبة ما تزيدش تعاود لك وصعيب، هذه اللي نقولها لك. والتصريحات هذو نبعدوا عليهم خير، نبعدوا هاد التصريحات خاطر ما يخدموناش، ما يخدموا حتى واحد. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم.